إذا أنا نظام من ساعات كم زخمات سيدكم دمتصهم إذا GCS رو إيسو ليفل إلى خز functional skill خبلا دو عالكو نوتهم تسديدنا دمتصنا أنتاي بخميس أولنا حتى حدا خنا استقبل الزلنا يوم تسديدنا دمتص دلنا ما تحازي يقولون حق يقولون بقدمنا تصنع حنا نخيل مس بلنا قان خلدينا عين خلدينا فتنا خبنا يوم and حد أب إيسول كي أتوهم أب functional skill أتوهم علو إزي نقولنا من يتحدش لو إذا ما تصخون سلسخل أنا أبكم إكسبرت كونكون أنا ناي ماتس تيشري أوكي بخومي أبي يونيفرسيتي ماهر تمرقة إذا خلد بكم دلهم نقرأ من قدي تمهار كوا إيو إمبر إن حدش حق تغير الله يفلطوني سلازي as far as I know من ساد متصهم مجمرة أبي إيسول كأتوهم نعاي أبي إيسول يمأتيومني أبتا إيسول جن ماتسين إنجلش كنت قبل خف كلكم أبوها كمان فعتك أبي إيسول كلها كمان تا level to ماتسين إنجلش كنت إن حسكان كوس تخليها تري كوينو أب إنجلش أبي إيسول كلهم تا ماتس أب GCS خسكرهم هوني مهنيات عبين عن مسألة لنا حق يقولون أنا نبى علي أبتا إيسول مسأتوني كلتي أنا مسأتوني أبتا ماتس صب صارت لازر عيني جن أبتي إيسول كله هنا إنجلش ناي ماتس جن أب GCS تيومني GCS ودي أماوتي حجي إذا حق الله وخ بلا كني because كلاتنا قالينا أب يونيفرسيتي نيرنا نمسألنا قالينا أب عسد حدا خلو ودينا نمسألنا قالينا أب عدنا خلينا أين دمعنا نيرنا سلازي كل سب كم والقها سلاز خوني حدا حق الله بلاكم ما يكلني قلنا ده بلاكم خير سب كزارب كله GCS يسأل all A level as functional skill كله روح نقولكم أنت كي تربطوا أتها GCS تبهال نوتهم قلت عسد حدا سجابز أخلو دم هروع إتي إيسول دبهال نتيجة شيء إت functional skills دبهال كأني نوتهم لك تعدي إن حد GCS بيد معخوينهم يأتوا نزخ ما ناس دهني هات كأني معلم على إيسول في زخونة ناتو qualification بزخونة قد أمن حراب أب functional skill أتيهم كأني no worries إتخاوتهم تسووا certificate كاب إيسول تمسوون حدا level 2 تمسيهم كاب إيسول وي كاب functional skill GCS هم دحلفكم يحسب سي ده حسب استعمل أختي حجي كم تعانتوا يدقون كوان ولا أتا GCS أب عصرت حد عمد كفل فتنوا زم عادي ولا دك عصرت شيء عمد كله فتنوا أبز خون ساعات GCS دبها كتفتن تخليها ولا عبيت أدالت GCS دبها أبدي أمنا عبات أوري لكم GCS هم بركلنا نتوم قلعت ناتشرالي اثنين عبيت جن أدالت GCS عصر شو ما تدخل علي في علمها أدالت GCS ولا بكلش كنت كده لهم GCS ده اللي يخطبون كلهم ريم سبلهم تايدوا بالدولهم لهم هولي أدالت GCS فيلكم ممكن نعسر شو ما تزحله في علمي GCS حجي وش ما تزك آية نمرة qualification كل جزيرة سلامتاي عند حد أتا عسر شو ما تحلف مسبركة GCS أنا فكر كان نتيلمها level 2 إحنا نفكر كاتيلمها سي أمارج كابسين اللي عرفت نساعد خليها بس مخنيات أب adults كاب عسر شو ما تنلعلي is very flexible كم سرها كم صفرها المحجهم أي لكمي عند حد عسر شو ما تأخذ عدمها متى كم صفرها okay everything is available everything الله جن كم صفرهم أنا أبز عدي نايت حتى عشر شمونته ممهري ناتي qualification ممهر نايت حتى عشر شمونته سلازي تحت عشر شمونته دولو كمجموعة أقسام مودة تمهيرو يونيفرس خنيك زي تماري سولي سوري حلي إيه بحقي كله نقولكم هري لأن عشر شمونته جن أنا أو مويا يبلين تمرتوني يبلين ناتي personal experience لحد بكم دولو هو نحلف كدريو سلازي بزحاتهم بين جيركم تسوقروا لهم إزي أو صحفوه نفتهم قالوا تحجزوا أنا عدمي أخوي اللي مسألة هيجن خمس جيرة all I know is عدمي ها أخوي اللي مسألة أنت بمنجد إيسول أنت بمنجد functional skill level 2 أمسو إتا level 2 أنا كم سيخ تحسوا لكم يعني عند حد أخاف سين اللي عارفونكم تدري هاني GCS ناي عدل تدبها الوسيلكم زدلهم منت بتمسو that is all I want to pass إذا حجي كله كسبتني عشر شو تدلو دمت وزن قلعت عشر شيء هم يوم كمان ناتهم سلزخونه ناتهم ناشتيو نحنا عابينا جن سلا أدي عدراد مثلا مستهم ناي ناشتو قبل قبوينا نقبل دلنا we need to remember that إذا GCSE وده عشر شيء عمتي بزعل زي قبله وي level 2 وده عشر شيء عمتكم تقولوا قبوي نحنا عابينا مثلا حجي إتنا أشتو قبله إنا تمري سنة ناشتو نقبل دلنا حجي من قدنا حدا خونا يقولني ببرسلت أنا عن خيدلنا قال لهم متيهم من البات نايمان يستحقوا تروه بعلهم بزقتوا لهم قال لهم كاب عصرت شخص كاب عصر شو تدل عد مجمعوا نعكم دلوا عد الكالي قال لهم أبعدنا أبقى عد خسرت تانيحكم تموتوا كل سب ننافكم في اللي سلزلكم حدا مفتاحية لأن حدا مجدي لأن أتاشمت إحنا الرادع أنتس ليفلتو أنتس GCS بهالفترة توصلوا لكم لسه أنا بهاير education نقطة تسجاقونكم تخيل. That is the whole message. I hope everybody is clear in here and hopefully today I'm done because بزح كزارة وعيلة and صراحة
too much on you like 4 ساعات راح يسب. That's why I need the So hopefully that's enough for you guys. Thank you so much. Have a wonderful evening and I wish you all the best. Ciao ciao. Burmati.